السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دلوقتي احنا هنعلمكم كيفية تهكير سابوي الجديدة اهي، الجديدة اخر اصدار. المهم يعني اللي هيعجبه الفيديو يضغط اعجاب لكي يوصل، واللي عايز بقية الفيديوهات يضغط مشاركة ويضغط، هيلاقي فيديوهات كتيرة ان شاء الله يعني، عشان انا لسه بادئ في الصفحة ولسه يعني اديني بتعلم، فقبل ما اعمل فيديوهات كتيرة يكون انتوا فتحتوا وشفتوا. دلوقتي احنا هنقول عايز نحمل اب تو ويت. بعد ما نحمل الاب تو ويت من الانترنت اهو، على الانترنت انت هتلاقوا الرابط اسفل الفيديو، ولوكي بيتشر هنحمله من الاب تو ويت. احنا نخش عليه، نضغط على العدسة لوكي اهي، هيظهر لك لوكي بيتشر، اول واحدة نضغط عليها. ماكش انت دعوة بكل دول، خد لك اول اصدار بس، حتى لو الصورة معفنة خد لك اول حاجة. بعد كده بس احنا نخرج عشان نحمله. احنا نفتح لوكي بيتشر، نفتح فتح قائمة الباتش، نشيل ملف الاي كي، هنضغط على رابع زرار ونضغط اعادة البناء. هنستنى بعد اذنكم، احنا نستنى بس، يلا انا مش هنقطع وقتكم كتير. وبعد ما ظهرت نتائج الباتش احنا ندوس الانتقال الى الملف، نضغط على اول واحد، نضغط لغاية التثبيت والتثبيت مرة أخرى، لكنني لا، بس عشان أنا مثبتها. وبعد ما تثبتها نفتح اللعبة، نستنى بس شوية. بتحمل، انا هطلع لكم تحت كل تحت كل الفيديوهات اللي انا عاملها. وبعد ما نعملها زي ما شايفين جواز وحاجات كتير، وادي جمعين لجميع الشخصيات، اخر لبس، اخر كل حاجة. ودي زي ما انتم شايفين ان المفاتيح ما بتقلش، هي بتقل بس ملهاش نهاية. وزي ما انتم شايفين احنا عمالين نزود وادي المفاتيح كتيرة. دلوقتي نقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.